الا كنتو كتفرجوا في هذا الفيديو غتعني باللي la chaîne ديالي رجعات، الحمد لله. Sinon هذا الفيديو ما عمره ما غيتلاح. Donc غنقول لكم حتى ال chaîne كيفاش رجعات وشنو طرا exact. Bon، انا دابا في الطريق، انا في فرنسا غادي للدار. البارح وصلت l'Espagne في ال bateau، سمطه وحده، سقت 2200 كيلومتر، باقي ليا 989 كيلومتر باش نوصلوا للدار ان شاء الله. مشات ليا la chaîne، حقدت، ما عمرني ما حقدت حتى لهاد الدرجه. وبكثرة ما حقدت شديت الطريق مشيت لطنجه. ال bateau كان معطل، كانوا annulé بزاف على قبل الجو. تسنيت ال bateau الاولاني اللي جا باش نمشي بحالاتي. شديت ال bateau، دابا غادي للدار. صافي، كثرت ما حقدت. علاش؟ حيتاش فما كنمشي للمغرب، surtout مؤخرا، surtout من نهار بديت يوتيوب، ملي كنمشي للمغرب كطرا شي حاجه. مشيت بمرسيدس، مشيت للصويره، هرسوا ليا spoiler، مع شنو كان طرا مازال. مشيت بالبولو اللي كانت عندي. فني طريق، فني طريق، فني طريق، ماشي. مشيت بالبولو اللي كانت عندي، ثلاثة ديال les accidents. كنت باغي ن restaurer ها كامل باش تبقى جديدة ونخبيها في كراج حتى دوز واحد 6 سنين 7 سنين نحلوها. حتى هي ثلاثة ديال les accidents والصداع وكل شيء. ودابا بالجولف عاوتاني كان داكشي اللي داز déjà، اللي ما عارفش يشوف هذا الفيديو هذا اذا كان باقي كاين، وداكشي اللي داز déjà. ودابا عاوتاني جيت المغرب، جيت في fin novembre مع ديال ديسمبر، كنت واحد الفيديو ديال ال passeport rose. وغير دخلت المغرب، والله غير دخلت، بدات الطوموبيله كتقطر ال liquide ديال ال refroidissement، l'antigel، بدات كتقطر. كان كيسحب لي غير شي مشكل صغير وقيلا ديال هذيك اللي كتبرد الزيت، كيقولوا لها في المغرب الفريجيره. ساعة ما كانتش هي، بدلتها حتى هي، بدلت هذاك ال multi belt ديال الدينامو، حتى هي ماشي هي. بدلت هذيك البيبه اللي ما بين البومبه ديال الماء والاخرى، ماشي هي. اربعة المرات وانا كنحل ونسد، تلقيت البومبه ديال الماء. شحال ديال الفخي عاوتاني، عاود واحد 13 14,000 درهم وجوج سيمانات كتضيع لك. صافي، قلنا ماشي مشكل، قلنا صافي غادي اجي نرتاحوا شويه. حتى انا خرجت من الخدمه، فهمتي، démissionnيت. راه قلت لكم في نوفمبر démissionnيت. كنت باغي ن transférer مع ال contenu، فهمتي، la chaîne اليوتيوب، نطلعوا ال qualité شوية ديال الفيديوهات. ساعة والو، ما قدرتش كاع نت concentrer، même دراسة ما قدرتش نت concentrer فيها. صافي، قلت اخيرا لقيت شوية الوقت نت concentrer مع دراسه. جلست في سلا مع شي دراري تعرفت عليهم، الله يعمرها دار، اسامه، ايوب، انس. درنا حنا واحد الفيديو ensemble في la chaîne ديال اسامه، تتفرجوا فيه، سميتو مول الفعلة ولا مول الفاس كيقفز. صافي، قادو على الاستوديو، صورت فيديوهات ديال الدراسه، بزاف ديال les modules، منهم clean code، terminal، HTTP and APIs، GitHub. المهم بيبان لكم هنايا، اللي باغي يمشي يتعلم ويقرا يدخل دراسه. صافي، بديت كنصور. صافي، جا واحد الدري راكم كتعرفوه، سميتو يعقوب جايكوب، جا للرباط ودرت معاه نتلاقى به. صافي، ملي بغيت نتلاقى به مشيت عنده للرباط. انا كنت في هذيك الساعه، مشيت عنده. هو الدري اللي كان دار accident، راكم كتعرفوا، دار accident، دار accident ب Audi S3 ديالو في الانجليز. ملي تلاقيت به كنت راجع، قربت للدار عند الدراري في سلا، même pas، ما كانش 300 متر. صافي، تما واحد الحفرة كاينه في وسط الطريق، دايزه بشوية وخارجه منها واحد الحجرة ماضيه. استعلاويت، تخسر لي الرويده والجانطه. صافي، بقيت واقف تما كنصوني على البوليس 19، صونيت على سبعة المرات باش يجيو عندي. حتى انا يعني assurance ديال برا، ما عنديش constateur هنايا. سير فيق ليا مفوض قضائي مع 3 الليل يجي عندك. So بقيت كن insister على البوليس، تا هما جاو عاوتاني بشوية بشويه. بقيت حتى ما كنت 6 الصباح كنظن باش الله يصوب ليا محضر، وماشي غنصوبو، غير كتب شي لعيبات وقال لي رجع عندي الغد ليه الصباح، ديك اللعيبة ديال السيروجي. رجعت مشيت عنده عشان الغد ليه، عمرنا نات سنيت، قال لي خص ورقة l'assurance ديالك. انا ورقة l'assurance كانت عندي في matricule القديم، خص جديده، حنا ما كناش كنستعملوا الوراق. قلت له انا غنجيبها لك. دازت يومين جبتها ليه. و normalement ملي كطلبها كيعطوك la date اللي طلبتي فيها. قال لي اللي طلبتيها في le 16 وانت درتي accident le 16. قلت له انت بغيتي l'assurance؟ قال لي لا، دابا غتبان بحال درتي l'assurance في ذاك النهار. قلت له ما يمكنش، قلت له انا ندور طوموبيل ما مسورياش. قلت له اكثر دليل على هذا الشيء ال dépannage، كون ما كنتش مسوري كاع ما كان غيجي عندي ال dépannage باش يهزني. لا، بغى هذيك الورقه. قلت له OK. شوية بدا كيسولني على la visite وعلى الضريبه. قلت له la visite لاش؟ La visite راه كتحسب على البلاد اللي انت فيها، ملي كتخرج على البلاد ما كايناش la visite، الورقة ديال الديوانه كافيه. قلت له الضريبة بيني وبين بلجيكا، الله يجعلني ما نخلصهاش 3 سنين، عندي الحق، قانون عالمي في بلاد اخرى. نسوق 6 شهور متابعه كل عام. هذيك هي الورقة الديوانه الصغيرة اللي كيعطيونا. صافي بقيت كنهضر، قال لي غنقيدك في المحضر باللي انت ما عندكش، ما تقدرش تثبت باللي عندك هاد الاوراق. قلت له قيد اللي بغيتي، نتوما هما اصلا لا محل لهم من الاعراب. يعني شنو الدور ديالهم في هاد اللعيبه؟ انا دزت على حفره تهرست ليا، خصني التعويض ديالي انايا، نكون مسوري ولا ما مسوري اصلا ما ندخلش في هادشي اصلا، غير بغيت ندخلها انايا، فهمتي؟ ما هذه قضية civile بيني وبين الجماعه. الضريبة واش خلصها ولا ما خلصاش ما كيهمش. فرنسا كاع ما كيخلصوا الضريبه، ما عندهمش الضريبة ديال الطريق. انت غتسول على ورقة ديال الضريبه. المهم صافي بقيت كلشي، رجعت عاوتاني الغد ليه ملي بغيت ناخذ المحضر باش نترجمو ونصيفطو l'assistance juridique ديالي انا، قال لي ما تاخذش المحضر. ايوا قلت له راه خصني نرجع لهولندا، قال لي خصنا شهر. قلت له راه خصني نرجع لهولندا، شنو غندير؟ قال لي لا، انا نعرف المحضر خصو يبقى شهر يدوز عند وكيل الدراسة عاد تاخذو نتايا. قلت له تقدر تكون procédure ديال هنايا، وكنفترضوا انايا touriste الماني، غتخليني منشور هنايا في المغرب ولا غتخليني نمشي لالمانيا ونرجع ثاني هنايا؟ قلت لي ما يمكنش. قال لي ما غتاخذوش. صافي قلت له الحل الوحيد، انا ما خاسر عندي ما نخسر، غادي نمشي عند وكيل الملك direct. مشيت للمحكمة الابتدائية ديال سلا، مشيت عند وكيل، مشيت عند الكاتبة ديالو اللي كاينه تماك، شرحت لها اللي كاين. قلت لها هو غيجي ودوي معاه. دويت معاه، شرحت ليه القضيه، الحمد لله تفهم الامر. قال لي راه فهمت la pression ديال الوقت وداكشي كامل. قال لي انا نجيب لك المحضر دابا، وما كاملاش جابوا لي في نفس النهار، سناو لي فيه وعطاوه لي. كنقول لك ساعة علاش حنا التسقسيخه كامله، سير عند المحكمة وكل شيء، نتوما تفهموا الامر وعطية لي. وقدر يعطي لي، بغيت غير فوتوكوبي، ما بغيتش الاصلي انايا، بغيت غير فوتوكوبي غير باش نترجمها ونعطيها l'assurance باش يعرفوا شنو طرا، فهمتي؟ خص يعرفوا لي البوليس جاو هما اللي قيدوا، يعني ماشي غير بوحدي، ماشي غير الاقوال ديالي انايا. المهم التسقسيخه دازت، صافي بغيت نصاوب الرويده، الرويد ديالي ما كاينينش في المغرب. بزز بزز كومونداهم ليا ميشلين، وكان خصني نتسنى حتى يوصلوا التماره، ما جاوش. livraison غتجي غدا، غتجي غدا، ما جاش. مشيت لكازا عين السبع، تما ركبوهم ليا وتصاوب كلشي. صافي كنت غنتكونسونطرا مع دراسة عاوتاني. ديك الساعة مشيت للدار كنصور عاوتاني les modules اخرين. صافي يلا كملت module غنعس، غنفيق الصباح غيجيني ايميل your backup codes are generated ولا new backup code. واش خرج ليا new backup codes are generated. backup codes هو le code ديال backup ديال en cas مشى لك ال mot de passe ومشى لك الايميل secondaire ومشى لك نمره التليفون ومشى لك ال authenticator ومشى لك two steps verification ديال التليفون، كتستعمل ال backup code. هذاك هو l'étape السادسة الاخرانية باش كتقدر تعتق ال compte ديالك. ايوا حتى كنتصدم، كنلقى داكشي تبدل، كنقول ما يمكنش. يلا غندخل ما بقى عندي لا accès لا والو، تبدل الايميل، مشى ال passkey، ال passkeys ديال وجهي وديال صبعي حتى هما مشاو. ايوا تما قلت fuck، قلت غطرا شي حاجه. والمشكلة ما مشاش ليا غير la chaîne ديال يوتيوب، مشى ليا accès ديال ال Drive فين كاينين الفيديوهات ديال الدراسة كاملين ضاعوا ليا. دابا تقريبا واحد اربعة ديال les modules، فيهم Python، فيهم JavaScript، فيهم ال object oriented programming، وفيهم Laravel، اكبر les modules اللي غندير في ال plateforme ديالي انايا. مشى ليا ال accès Google Authenticator في كندير ال authentication ديال كاع les comptes اخرين، Apple ID، ChatGPT، les comptes ديال البنكه، les comptes ديال ما عرفت شنو، حتى هما مشاو ليا. مشى لي ال accès ديال Google Analytics، مشى لي ال accès ديال ال passkeys ديال الدراسة باش كندخل l'arrière-plan ديال الدراسه. بالنسبة للناس اللي كيسولوا لي على قضية ال contrat دي ما تقاداش، راه ما عنديش accès للدراسه، سمحوا لي في هذه اللحظة هذه. دابا غيكون عندي ال accès. ها هو يلاه جبنا دراسه، واحد صيفط لي SMS واتساب. مشى لي accès ديال الدراسه، مشى لي كلشي. وباش كملها وقادها كامله، كيطلع لي message في la chaîne ديالي بلي غيبدا واحد ال live stream ديال الكريبتو. وهذاك ال live stream ديال الكريبتو كيديروه ديما، كيقول لك شري دابا، كيشري دابا، كيجيو الناس باش يشريو وكيضيعوا لهم فلوسهم. هذه كتسمى scam او لا spam. ايوا 30,000 متفرج live كيتفرج، حيت ما عمرني درت stream انا في la chaîne ديالي، وكنت ناوي نستريمي لكم هذا ال retour ديال كازا، كنستريمي لكم من كازا حتى لامستردام in real life، كلشي، نعس، ناكل، نتوضا، نصلي، ندوز في ال bateau، الديوانه، كلشي غنصوروا لكم. ما كتبش. ايوا دار live stream، داز نص ساعه، بداو كيتفرجوا الناس، كلشي بدا كيسينيالي شكرا بزاف. انا عارف ال signalement ما مزيانش، ولكن كان ضروري خصو يديرها باش يمشي ليه ال accès كامل، فهمتي؟ sinon يقدر ياخذ فيديوهات قدام، كاين فيديوهات privés، فهمتي؟ ولا يقدر يسوبريميهم ولا يحيد ال monétisation ولا يعرف شنو يدير. مشى ليه ال compte، تبانا لي ال compte، مشى لي انا، مشى لي هو، مشى لي انا. صافي قلت ديك الساعة يوتيوب. مشى. اجي دابا نديرو recovery، نهضر مع Google support. ما كاينش Google support مع من تهضر، ما كاينش human being، رجل انسان اللي تدوي معاه، اللي يعطيك، اللي يدوي معاك تشات، ما كاينش. كاين هاد ال option غير ال creators، ال youtubers اللي عندهم، اللي فايتين 100,000 abonnés، هما اللي عندهم الحق يهضروا في ال chat. Donc خصني نهضر مع الدراري youtubers. كنعرف الدراري الحمد لله من هذا المنبر. امجد عاونني بزاف، سهيل تا هو كان غيعاونني غير كانت، سهيل شاديني كان غيعاونني غير كانت الوقت كان بالليل، ما كانوش ما disponibles. غد ليه الصباح عاوني امجد، شكرا بزاف. هضرت معاهم، عمرنا formulaire كبيره، les adresses IP، داكشي، انا فين كنتي، شنو هو اول device استعملتي، اين بلدان كتكونيكت منهم، اين ادريسات، شنو هو ال AdSense ديالك، هادشي كامل عمرته. قال لك راه غادي نجاوبوك. ايوا باش جاوبوني قالوا لي your Google account cannot be verified، we cannot verify that you are the owner of this account. ايوا تما قلت okay، تما فين حقت، قلت صافي la chaîne مشات، فهمتي؟ وما عنديش الخاطر، ما عنديش الخاطر، باقي عندي دراسه بحال قلتي هو الدخل ديالي، خصني نخدم عليه، حيت راه شهرين ما خدامش انايا، فهمتي؟ Normalement فاش كتخدام راه عندك un salaire ديالك كيدوز لك، ولكن دابا مني انا ما خدامش راه ما كيدوز لك والو. Donc au moins معول على دراسة شويه. صافي حقت، صافي والله الا حقت، vraiment حقت. قال لي الحل الوحيد، قلت غنمشي عند Google direct. انا غادي عندهم دابا هاد الساعه، la chaîne مازال ما رجعات، باقي لي 1000 كيلومتر لاصقه، ما عرفتش كيلومتر كيتزاد واخا دزت غلط. حقا غنمشي لل supermarché، نمشي نتقدى. بقى لي الحل الوحيد الاخراني. صافي بقيت كنسبامي في X اللي هي تويتر القديمه، بقيت كنسبامي team YouTube، قلت لهم عاونوني دابا، راه خصني على الاقل au moins accès لل Drive، غير الجوجل ديالي انا، حتى عندي les emails، عندي داكشي كامل، فهمتي؟ ديك الساعة شي حاجة اخرى la chaîne مثلا تا من بعد ماشي مشكل. صافي بقيت كنهضر معاهم، كنهضر معاهم، كنهضر معاهم، كنجاوبهم ايميل، هادي vérifier، هادي vérifier، هادي، حتى حاجة ما غتفيريفيا. باغي نتكونيكتا من l'appareil اللي كتكونيكت منها اول مره. في كاين l'appareil كاينه في هولندا، انا ما بقيتش ساكن في ديك الدار، وتا كنت ساكن خصني ندي معايا ال PC الكبير ونكونيكتيه في ال réseau اللي كاين تماك. المهم enfin البارح وصلني ايميل، قالوا لي password link، درت لي reset، درت le max possible ديال ال protection باش ما يمشيش لي مرة اخرى. صافي رجع لي دابا ال compte في هاد الساعة هادي الحمد لله. Donc دابا عندي accès الحمد لله، دراسة غادي نكملوا فيها الحمد لله. لقيت ال Drive باقي هو هو، دوزي لقيت ال Drive باقي هو هو باش نرجع الفيديوهات ديالي، وحتى داك الشيء حتى حاجة ما تبدلت الحمد لله. هاد الهاكرز هادو الدور ديالهم انه ياخذ لك، يدير live stream، يجمع الفلوس ويمشي في حاله، ما مسوق ولا la chaîne لا والو. صافي donc دابا رجعت la chaîne. دابا غنمشيو لجوجل في امستردام، ندخل عندهم direct. ما عرفتش نصور داكشي ولا لا، je pense عندي معايا الكاميرا نصور داكشي، تشوفوا داكشي live. ديك الساعة نشوفوا شنو غنديروا. عاونوني هذيك، ما عاونونيش راه هاد الفيديو ما تكونوش كتشوفوه دابا، وغنحبس ال content كيف ما قلت لكم في انستغرام، غنحبس ال content باش نهني راسي، حيتاش انا عييت، انا عييت. علاش عييت؟ وبزاف ديال الناس كيقولوا لك واخا مشات لك la chaîne عاود la chaîne، راه ال public كاينه، راه غترجع كامل. اول حاجة la chaîne الربح ديالي هذا كامل منها هما جوج الحوايج، هي la passion وال audience. ال audience كنتعرف بزاف في المغرب الحمد لله، audience نقية كاع اللي كتفرجوا فيا، الدراري نقايه، بنات نقايه، les jeunes باغيين يقراو، باغيين يتعلموا، كياخذوا الافاده، حيت ال contenu général ديالي انايا غير éducatif، فهمتي؟ واخا فيديو ديال السفر وكلشي، ولكن وسط السفر كاين l'éducation، معلومات على البلدان، على الطريق، على البيرميات، على الطوموبيلات، programmation، الدول، اوروبا، الفلوس، كلشي كنشرحوا لكم. وكيعجبني انايا partager المعلومات اللي عندي انايا. غتقول لي علاش ما غاتبغيش تعاود؟ غنقول لك علاش ما بغيتش نعاود. اول حاجة ال RPM في المغرب هابط بزاف، ما كيدخلوش داكشي اللي كتخسر نتايا ما عمرو ما كيرجع. يعني قبل ما نقولوا واش كنربح، قول لي واش راس مالك كيرجع ليك؟ راس مال ما كيرجعش. او فيديو كنخسر فيه انايا 600 اورو مثلا، 600 اورو ديال داكشي اللي كندير وسط الفيديو، بلا مونتاج ديال الدراري، بلا les miniatures، فهمتي؟ وبلا الوقت اللي كتخسر. حيت نقدر نقول لكم مثلا انايا غادي نخدم un projet ديال ال programmation، نصوب شي حد un système، غنحسب ليه مثلا يومين ديال الخدمه، نحسب عليه مثلا 5000 درهم، انا كنقول فهمتي؟ يومين انا غنخسر على يوتيوب، ديك يومين اللي نقدر نربح فيها انا 5000 درهم مثلا راه كاع ما كتعطيها ليا يوتيوب. فهمتي؟ هادشي عاد ما كيعطيونيش داكشي اللي كنخسر في الفيديو. انا ماشي كنتشكى عليكم دابا، انا كنشرح لكم علاش ما غنعاودش chaîne اخرى. هذه الاولى. ثاني حاجه، ما كاين عنديش les collabs، فهمتي؟ كاع ما كيجوني les sponsors، فهمتي؟ انا ما كرهتش يجيني un sponsor اللي زوين ونقي، ماشي شي واحد كيبيع البيجامات ولا كيبيع السشوار ديال الشعر، شي sponsor اللي نقي. وعشان la logique علاش ما كيجيونيش، حيت انا ساكن برا وهما باغيين شي حد في المغرب، فهمتي؟ حيت خاصك دير معاهم rendez-vous، خاصك تمشي عندهم تشوف les produits ديالهم، تكون دغيا accessible، دغيا تمشي عندهم ال contact، فهمتي؟ ما كاينش. donc في هذا المنبر اللي كان الا رجعت الفيديو كان شي حد كيتفرج ولا كان شي sponsor كيتفرج لي نقي في ال domaine ديالي انايا، éducation، مدرسه، automotive، شي حاجة بحال هكاك، مرحبا، let's discuss something، ماشي مشكل. Donc ما كاينش les sponsors. donc بكلمه اخرى، بديت la chaîne، جمعت 250 الف abonnés، الحمد لله، شكرا لكم كاملين. ولكن ملي كنجيو نشوفوا الخساره، راه غير الكاميرا اللي كتشوفوني بها دابا انا شريتها ب 6700 اورو وتسرقات ليا. راه شفتوا الفيديو ديال الجولف، راه وريتو، قلت لكم هرسوا لي زاج وتسرقوا ليا، وشريت كلشي à zéro عاوتاني من جديد. والفلوس ديال الكاميرا لحد الان، اقسم بالله لحد الان الكاميرا بوحدها مازال ما رجعتش حتى فلوسها، فهمتي؟ كيدخلوك فلوس، كتقطع 50.5% ديال الضريبة على الدخل ديال ال revenu، حيت هذا ال side hobby ولا ال side activity، كنخلص على الضريبة في هولندا. غتقول لي دير AdSense في المغرب، ما يمكنش دير AdSense في المغرب حيت ما عنديش شهادة السكنة في المغرب. وتا بغيت نديرها صعيب باش بدل ال compte ديال AdSense اللي كاين في يوتيوب، الدراري ديال يوتيوب راه عارفين. donc باقي لحد الان ما رجعتش فلوسها. هادشي كلشي، السفر، les vidéos، التصوير، ال matériel، ال déplacement، l'essence، هبط هنا، طلع هنايا، خلصت editeur، خلص les miniatures، خلص des vidéos اللي فيهم ال graphics 3D مثلا ولا 2D، هادشي كلشي كنخلصو من جيبي، في الوقت اللي انا نقدر نخسرو مثلا على راسي ولا نمشي ندير بها شي حاجه، فهمتي؟ راه انا بحالي بحالكم، كنفيق الصباح كنمشي نخدم، عندي الكرا ديالي، عندي داكشي ديالي انا كامل، كنمشي نخدم، عندي un salaire اللي كيدخلني كافيني، ما نقولش لكم واو، ما نقولش لكم عشان قليل بزاف، ولكن يلاه كافيني باش ندير داكشي ديالي انايا. باش نخلص هادشي ديال اليوتيوب، والله الا كندير des projets à côté، فهمتي؟ vraiment بعض المرات 24 ساعة ما كتكفينيش، اقسم بالله ما كتكفينيش 24 ساعة في النهار باش نخدم، باش نمشي ندير داك ال hobby، باش ناكل، باش نعس، باش نجاوب الناس. شحال من دراري صحابي كاع ما كنهضر معاهم 3 ايام، 4 ايام، كيقول لك علاش كتغبر، علاش كتلوح stories وكاع ما كتجاوبني. راه ها اللي كاين، راه ضروري كيخصك عاوتاني à côté ما تدخل، sinon ما تقدرش توصل داكشي اللي بغيتي، فهمتي؟ راه كيفاش نقول لكم، هذا خاسر عليه شي حاجه، نمشي عنده للدار غنصوبها ليه، انا ربحت واحد 200 اورو مثلا. ولا هاد شي مرا كبيرة بغات البولات ديالها خاسرين، بغات يركبهم لها مثلا، كنمشي انا كنديرها، تربح شحال؟ 50، 100 اورو. هادو à côté تا هما بريكولات كديرهم، فهمتي؟ راه ماشي انايا جالس، غتشوفوا الطوموبيله، غتشوفوا كلشي، غتقولوا هذا راه لاباس عليه، راه عايش بخير. لا، راه vraiment ملي كنرجع دابا جيت لاوروبا، راه كل نهار كنبقى خدام، راه ما كاين لا دوران لا والو، وقليل فين كتلقاوني كنلوح شي فيديو كنديرو وسط اوروبا، كنتسارى ولا كندير فيها شي حاجه، راه قليل قليل. même في انستغرام كتلقاني يا اما في الطريق ولا غادي. المهم انا ساكن في الطريق، غادي غير الخدمه، كتقضي هنا، كتقضي هنا، كتقضي هنايا، مرة مرة كتخرج شي مرة في الشهر كتمشي تاكل في شي بلاصة باش تهرس هذاك الروتين ديال الخدمة وصافي. donc باش نعاود la chaîne à zéro، impossible، حيت اول حاجة غتسوى لي الفلوس بزاف، غتسوى لي الجهد، stress ديال الفيديو، خصو يكون مزيان، خصو يتمونطا مزيان. انا شوية autiste، فيها ADD، فيها l'autisme، فيها ال perfectionnisme، كيخص الحاجة تكون مزيانه. ما كانتش مزيانه، اقسم بالله الا عندي فيديوهات في la chaîne باقيين non répertoriés، ما عمري ما لحتهم، حيت ما عاجبنيش ال qualité ديالهم هما. حتى شي نهار ونستريميهم لكم ولا نلوحهم لكم في انستغرام ولا شي حاجه، انا عمري ما لحتهم، باقي كاينين دابا تماك. فيديو هضرت فيه على الذهب، صورت واحد ال BM deux série، هاد الفيديوهات ما عمري ما لحتهم. donc باش نعاود la chaîne صعيب، صعيب الحال بزاف، ما نقدرش انا بعدا، ما نقدرش وصافي. Yeah، donc المهم انا عندي امل ان هذا الفيديو غتكونوا كتشوفوه دابا وغتكونوا كتفرجوا فيه. بغيت منكم ال support كامل. الناس اللي بغاو يسيبورتوني حتى في دراسه، مرحبا، راه ال contenu اللي كاين في دراسة اقسم بالله الا من القلب، وكنشرح لكم كل شيء. وباش نقول لكم شنو كنشرح لكم، راه ما كنشرحش لكم داكشي كتشرح لكم في المدرسه، كنشرح لكم الحياة الواقعية ولا الحياة ديال ال corporate. ماما، ماما، ماشي دابا، كنصور فيديو. كنشرح لكم الحياة ديال ال corporate، كيفاش الشركات كيخدموا، باش كيخدموا، شنو هما ال skills اللي كيطلبوا، شنو هما ال skills اللي كيخدموا بهم، شنو هما الطريقة ديال ال système كيخدموا بهم، شنو هما les combinaisons ديال ال système اللي كيخدموا بهم. هادشي كلشي غتلقاوه في دراسه، وانا متاكد الناس اللي يدخلوا دراسة دابا ودوزوا les quiz وتبعوا داك الشيء، انا متاكد عاجبهم الحال. ولا كنتو كتفرجوا، كومونتيو لي هنايا لتحت كيفاش جاتكم الدراسه. وبغينا نردوها اكبر plateforme في المغرب ان شاء الله. انا غنلوح فيها كاع المعلومات اللي عندي انا في دماغي، غنلوح لكم تماك، كنت انا باقي كنتعلم، وداكشي اللي كنتعلم حتى هو غادي نبقى نلوحو لكم ان شاء الله. هذه de un. De deux، ندوزو الفقرة ديال كيفاش مشات ليا la chaîne. مشات ليا la chaîne بالدرجة دابا انا developer. بزاف ديال الناس كيقولوا لي كيفاش نتايا developer وقدروا يديو لك la chaîne؟ وما باش نقول لكم، راه انا براسي انا تعجبت لدرجة انه وليت كنقول انا لذاك اش كيتسمى هذاك الهاكر، احتراماتي من هنايا الهندي في ما عرفتش فين، كاتماندو في ديك البلاصة هنايا، احتراماتي، حيت الطريقة باش خداها vraiment top top. انا بعدا احتراماتي ليه، واخا خورتيني في la chaîne ولكن ماشي مشكل. كيفاش داها؟ المهم، الناس اللي في programmation عارفين كيخدموا بال packages، كتيليشارجيهم في ال terminal. كتحتاج package ديال هذه وهذه، كيخصك ديما t'identifier راسك. انا داير identification بجوج طرق، كاينه بال SSH، واللي ما عارفش يمشي يتفرج في الفيديو ديال ال GitHub، وقيلا شرحتها فيه تما، غتعرفوا شنو هي ال SSH. و اللي ما عارفش، SSH هو واحد الطريقة ديال l'identification مع واحد ال serveur غير بال email و mot de passe، كت vérifier راسك ولا بال passkey. والطريقة الثانية هي O authentication ديال جوجل. مثلا انا كنستعمل ديما ال compte ديال جوجل ديالي اللي فيه حتى يوتيوب، واللي كنستعمل في ال programmation باش كنتيليشارجي كلشي وكن identifier راسي في ال frameworks اللي كنتيليشارجي فيهم ال packages. المهم، كنت نتيليشارجي واحد ال package كنت غنحتاجو، وتعجبت انه فابور وصافي. وال site اللي جيت قلبت ال serveur، قلبت كلشي، اللي جيت دخلتو verify yourself، كيطلع لك ال lien ديال جوجل accounts.google.com، وركت عليه كتطلع لي la page ديال جوجل، وركت عليها حتى هي، ومني وركت عليها قال لك vérifier راسك باللي هذا compte ديالك بال O authentication. ال vérification بال O authentication ما كدير فيها لا mot de passe لا حتى شي حاجه، كنديروا فيها ال passkey ديالي انايا، خصك تعمر الايميل. صافي، انا في الاول شكيت، قلت اجي نقلب على ال heads وال request وال response ديالي انايا. اللي ما عارفش هذا الشيء، راه كاين في الفيديو ديال الدراسة ديال HTTP and APIs. ال request وال response هو المعلومات اللي كتطلب انت من ال serveur، وال response داكشي اللي كيعطيك ال serveur. لقيت كلشي ديال جوجل، même la page فين كنعمر الايميل ديالي. قلت غنعمر ايميل مخربق، واش غيطلع ليا؟ كيطلع ليا this email is not available ولا not, doesn't exist، يعني كيتشيكي واش الايميل كاين ولا لا. هادشي ما يقدر يديرو غير جوجل، ما يقدرش يديرو هاكر، فهمتي؟ donc قلت صافي، it's legit. صافي، عمرت الايميل ديالي، فيريفيت راسي، صافي، خديت ال package ديالي، خديته، خدام ليا كلشي. صافي، كملت الخدمة ديالي، صوبت شي لعيبة تخربيق، فنيت في دراسة باش نخدم des systèmes على قبل الامتحانات باش داكشي يدوز من. صافي، حتى كنفيق الصباح كنلقى داكشي مشى، وكان عندي واحد الاحساس باللي شي حاجة ماشي هي هذيك. بانت لي غير في ال vitesse ديال la page. انا قلت واقيلا من ال connexion ديال اورانج في الدار في المغرب، ساعة ما كانش من connexion. كان داك الاحساس ديالي هو vrai. وفوق هادشي كامل درت واحد double check حتى في ChatGPT، قلت اجي نسول، راه كنا كنستعملوا ChatGPT، راه هو كيعاون. سولت تماك، ChatGPT براسو كونفيرما باللي هادشي legit، go your way. صافي، درتها. ايوا غير درتها وهي مشات لي la chaîne. ايوا احنا donc yeah bon، اذا كنت شفتوا الفيديو، راه la chaîne رجعت ان شاء الله، غادي نرجعوا ال contenu نقي ان شاء الله. و sinon هذا الفيديو هذا ما عمره ما غيتشاف. هذه الاولى. ثاني حاجه، شكرا بزاف على les messages حتى في انستغرام، والله الا vraiment support زوين، عرفتي audience نقيه، الحمد لله، شكرتك يا ربي وحمدتك، audience نقية الحمد لله. شكرا بزاف الدراري والبنات، والله عرفتي ديما كنقرا les commentaires ديالك، كنقراهم كاملين واحد بواحد، ما كنقدرش نجاوب على كل شيء ولكن كنقراهم واحد واحد. هادشي اللي كاين. Wow، كيف قلت لكم، راه الا رجعت la chaîne غادي نكمل لكم انايا في ال contenu ان شاء الله، ولا ما رجعتش راه غتشوفوني في المغرب الا جيت شي مرة ولا شي حد تلاقى بيا في الزنقة ان شاء الله. وهادشي اللي كاين، شكرا بزاف. Yeah، انا غنرجع دابا لهولندا، باقي لي 1000 كيلومتر وغنوصل لجوجل، غنصور لكم حتى كيفاش غيعاونوني الا ما رجعت في meanwhile، تنصور داكشي اللي كاين تماك. Donc الا كانت شي حاجة لجوجل غتبان لكم دابا، والا ما كانتش السلام عليكم، شكرا بزاف. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.